السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميز في هذا الفيديو الجديد، فيديو رقم 33 بارتي 33 من سلسلة شروحات المادة ديال ستاتستيك ديال سيمستر 1. الابيزود الثاني بالنسبة ليكسبليكاسيون ديال لي زانديس اللي غنشوفو فيه لي زانديس سينتيتيك. غنبدا بالانديس الأول اللي هو لانديس دو باش. شوفوا كيفاش كنحسبوا لانديس دو باش. بالنسبة لانديس دو باش عندنا جوج الأنواع ديال لي زانديس، عندنا لانديس دو باش دي بري وعندنا l'indice de page de quantité. Donc عندنا l'indice de page de prix وعندنا l'indice de page de quantité. نبداو بالاول l'indice de prix. l'indice de prix كنرمزوا ليه P. indice de prix. l'indice de prix هو ديما la date de période. عندنا la date T, le période T و le période de base. le base هو 0. donc le période de base, le référence. donc إلى جينا كيفاش كنحسبوا لانديس دو بري. لانديس دو بري هو اش؟ هو لا سوم دو كوا؟ لا سوم ديال لي بري ديال لاني تي مضروب في لا كونتيتي ديال لاني تي. البري دو تي لاني دو تي، يعني كل بيان ولا كل ارتيكل، يعني كيقدروا يعطوني بليزيور بيان ولا بليزيور برودوي. كل برودوي كنشد البي البري ديال تي كنضربها في لا كونتيتي تي وكنزيد ليها البري في تي ديال لو بيان الاخر، الكونتيتي في البري ديال لو بيان الاخر اكسيتيرا على حساب النومبر دي بيان اللي عندي. دونك كنشدو لا سوم ديال البري دو تي في لا كونتيتي دو تي. دونك كنقسموه على اش؟ كنقسموه على لا سوم ديال البري د زيرو. البري د زيرو مضروبه في لا كونتيتي دو تي. البري د زيرو في الكونتيتي دو تي، يعني يمكن يكون عندي بليزيور بيان، كل بيان كنحسب ليه بري دو زيرو ديالو في لا كونتيتي دو تي ديالو، عاد كنزيد ليه ديال لو بيان الاخر. دونك كنحسبوا لانديس دو بري. الانديس الثاني هو لانديس دو كونتيتي. لانديس دو كونتيتي كنرمزوا له بهذا الشكل. لانديس دو كونتيتي شنو هو؟ هو لا سوم ديال البري دو تي في لا كونتيتي دو تي. البري دو تي في لا كونتيتي، يعني كل بيان كنشد البري دو تي ديالو في لا كونتيتي دو تي ديالو وكنزيد ليه لوطخ بيان، يعني تندير لا سوماسيون ديال لي بيان. دونك من تنقسم على اش؟ كنقسم على لا سوم ديال البري دو تي في لا كونتيتي دو زيرو، يعني شاك بيان كنحسب ليه البري دو تي في لا كونتيتي دو زيرو ديالو وكنزيد ليه ديال لوطخ بيان و اكسيتيرا. دونك هادشي كلشي كنضربو في 100. دونك كنحسبوا لانديس دو بري دو باش، l'indice de prix de page ou l'indice de prix de l'indice de quantité de page. شوفوا دابا اكزامبل باش تعرفوا كيفاش كنو. دونك عندنا ليكزامبل سويفون. عندنا 4 articles, يعني 4 biens M, N, O, P. Donc عندنا le prix de 0, la quantité de 0, le prix de T, la quantité de T. Pour l'article M, le prix de 0 12 ou la quantité de 0 6. Pour l'article N, le prix de 0 5, la quantité de 0 13. Pour l'article O, le prix de 0 15, la quantité de 0 9. Pour l'article P, le prix de 0 8 ou la quantité de 0 10. Pour l'année T ou la date T, pour l'article M, le prix de T 15, la quantité de T 7. Pour l'article N, le prix de T 8, la quantité de T 11. Pour l'article O, le prix de T 13, la quantité de T 18. Pour l'article P, le prix de T 10, la quantité de T 9. Donc les questions, on va calculer l'indice de page, l'indice de page de prix ou l'indice de page des quantités. Double l'indice de prix. Pour l'indice de prix, هي العلاقة ديالو هو لا سوم ديال البري دو تي في لا كونتيتي دو تي مقسوم على لا سوم ديال البري دو زيرو في لا كونتيتي دو تي مضروب في 100. دونك أول حاجة نحسبوا هاد لا سوم ديال البري دو تي في لا كونتيتي تي، يعني شاك بيان غنشد ليه البري دو تي ديالو في لا كونتيتي ديالو نزيدو لوطخ بيان. نبداو عندنا 4 بيان. نبداو بام. قلنا البري دو تي في لا كونتيتي دو تي، يعني نمشي لا دات تي، ها هو البري دو تي ها هو لا كونتيتي دو تي. دونك 15 مضروب في 7. 15 مضروب في 7 ها هي. عندنا لا سوم تنزيد ليه اش ديال الاوتر بيان سويفون ام. دونك بري دو تي في لا كونتيتي دو تي، ها 15 في 7، 15 في 7 ديال ام، كنزيد ليها 18 في 11 ديال ان، كنزيد لها الاوتر بيان 13 في 18 زائد 10 في 9. دونك كندير لا سوماسيون، يعني شاك بيان كنشد ليه البري دو تي في لا كونتيتي تي وكنزيد ليه لوطر بيان. دونك عندي 4 بيان
4 ارتيكل ام ان او بي. دونك 15 في 7 زائد 8 في 11 زائد 13 في 18 زائد 10 في 9. دونك علاش كنقسم بخي دو زيرو في لا كونتيتي دو زيرو؟ يعني شاك بيان كنشد البخي دو زيرو كنضربو في لا كونتيتي دو تي. دونك نبداو بام، ها هو البخي دو زيرو 12 كنضربو في لا كونتيتي دو تي 7، ها هي 12 في 7. بوغ ان البخي دو زيرو 5 مضروبه في الكونتيتي دو تي 11، ها هي 5 في 11. بوغ او البخي دو زيرو 15 في لا كونتيتي دو تي 18. بوغ بي البخي دو زيرو 8 لا كونتيتي دو تي 9، ها هما 12 في 7 15 في 11 زائد 15 في 18 زائد 8 في 9. دونك هادشي كنقسمو على هذا وكنضربو في 100 كيخرج ليا 107.5%. دونك الكومونتير ديال هذا قلنا ديما لي زانديس كنشوفو داكشي اللي فوق 100%. دونك حنا عندنا اوغمونطاسيون ديال لي بري ب 7.5%. دابا نحسبو لانديس دو باج دي كونتيتي. هاي العلاقه ديال الكونتيتي لا سوم ديال البري في تي في الكونتيتي دو تي مقسوم على البري دو تي في الكونتيتي دو زيرو مضروب في 100. نحسبو الاول شاك بيان كندير البري دو تي في لا كونتيتي دو تي. نبداو بالبيان ام، ها هو البري دو تي في لا كونتيتي دو 15 في 7، ها هي 8 في 11 ديال ان، ها هي 13 في 18، ها هي اونفان 10 في 9. دونك البري دو تي في لا كونتيتي دو تي شاك بيان كنديرو لا سوماسيون. دابا هنايا بالنسبه لهنا البري دو تي في لا كونتيتي دو زيرو، دونك كنشدو البري دو تي كنضربوه في لا كونتيتي دو زيرو شاك بيان. نبداو بالبيان الاول 15 في 6، ها هي 8 في 13. بيان الثالث 13 في 9. بيان الرابع 10 في 10. دونك كنشدو البري دو تي كنضربو في لا كونتيتي دو زيرو، ها هو البري دو تي، ها هي لا كونتيتي دو زيرو. دونك 15 في 6 ننتقلوا للبيان الثاني 8 في 13، ننتقلوا للبيان الثاني 13 في 9، ننتقلوا للبيان الرابع 10 في 10. دونك هذا الشيء كنقسم هذا على هذا وكنضرب في 100 كتعطيني 125.8%. دونك لانتربريتاسيون ديما كنانتربريتي داكشي اللي فوق 100%، خرجت لي 25.8%. دونك ان لي كونتيتي ديال لي هاد لي زارتيكل تزادت ب 25.8%. نتمنى انكم فهمتوا هاد الاكسبليكاسيون هادي. ان شاء الله في الفيديو المقبل غنشرح لكم لانديس دو لا بير. لانديس دو لا بير يعني ديال لاسبيرس، تنطق بالانجليزيه لاسبيرس وبالفرنسيه لا بير.